طبعا هاي كنت رحت للعراق، جتي ماطور، ما اعرف هذا عندهم ماطور هيك، شو يسموها؟ ماطور ويا عربانه هيك، وضربتها هيك، وهاي صارت هيك بهذا الشكل وتكسرت. شوف هسه يدخل بيها مي. فطلبت واحدة من الامازون، هذه ان شاء الله صحيحة. هاي بدلها، اول مرة ابدلها ذني. الطرف الثاني، come see here. هسه هاي طلعت، هاي خليها على الصفحة، وهذه هم نطلعها لازم. هاي تطلع بهذا الشكل. دي ايه، هسه اكو برغيين، واحد منا واحد منا. هاي نفتحها. والله تصير وما نخجل نفسنا. زين، هذه شلون تطلع؟ هاي لازم تطلع منا. اجيب لي نفيزة. هاي بس المشكلة هسه من الطرف الثاني. شو هذا طاب جوا، من الطرف الثاني يكون احسن. او البرغي ما فاتح زين بعد. لا، هاي مفتوحة، هاي مفتوحة، بس واحد ما يريد يكسرها يعني. اها ها ها، هيك تدوس منها وتطلع. زين، okay، هذا بس نسحبها هيجي. هذا القلب، شوف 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 مي، شوف شوف شوف. Okay، وين الجديدة هسه؟ زين، هذه الجديدة هاي تدخل هيجي، هاي الفتحة تجي لهنا. شوف، اكو شيء غلط، اكو شيء غلط. شو اللي فاتحينها كلها؟ اي تمام، زين. هاي صارت. ها، سديناها. هسه نجيب هاي الصغيرة، هاي تدخل على نفس المكان. Okay، هذه.